أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم. تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك وما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لازلنا مع هذه السلسلة قصص وعبر، ومع شيخ المرسلين نوح عليه السلام، وهذه الآيات الأخيرة من قصة في سورة هود إلى رب سبحانه وتعالى ونتسرتو يفصل دي قصة نوح عليه السلام وجار نقع بين لك تسورت حتى وربما حتى سورة نوح تفصل ربي ماشي اللي يفصل في هذه الآيات من سورة هود. وهذه السورة هي سورة مكية كما هو معلوم. رب سبحانه وتعالى يعني يصبر ويثبت النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة رضي الله عنهم أسنين ينظروا إلى نوح عليه السلام من شيق مع القومس كم لبث مع قومه. والنبي صلى الله عليه وسلم لبث مع قومه يدعوهم 23 عام، يدرس 63 عام، 40 عام قبل البعثة، 23 عام وهو يدعو إليه. ربي الناس نوح فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما، ثم بعد ذلك الناس وما آمن معه إلا قليل. ومن السلسلة كان طائفة صغيرة جدا تحملهم وحملتهم هذه السفينة. بعد ربي سبحانه وتعالى نجاه الله سبحانه وتعالى. الناس يسوف مميز لماذا أغرقه الله سبحانه وتعالى، يبين ربي سبحانه وتعالى. ثم قال له قيل يا نوح، أوحي إليه يا نوح اهبط بسلام. خلاص يا مش لأن ربي سبحانه وتعالى واستوت على الجودي اسبدت ربي سبحانه وتعالى دنجقن ورير. قيل في الموصل في العراق اسبدت ربي سبحانه وتعالى دني لحكمة أرادها أدوطان من سفينة دقمان دنجقن ورير، ثم بعد ذلك ينزلون إلى الأرض. إذن ربي ناس اهبط بسلام منا، يعني بتحية وبأمن، ولا بد أنهم خايفون، لا بد عاد نقذن لأن رقبن الأمواج مش لأن ربي سبحانه وتعالى وحال بينهم الموج مش يسمى كالجبال، ويجي دقن الطوفان اللي منه بركة هادئ طوفان، وكذلك أمواج وكذلك رياح. ربي سبحانه وتعالى الناس نوح عليه السلام خلاص اهبط وتشتي قومك، اهبط بسلام بتحية وكذلك بأمن من الله سبحانه وتعالى. يعني ربي يشز هذا الأمن وهذه التحية بعد الله كافح مع قومه، بعد الله يصبر مع القوم، الصبر لا تزعلوك. وبركات عليك وعلى ممن معك. وبركات، ولا بد صعد في السفينة
عاد في السفينة بترى نشمر المعاصن بالسين العوين ربما، وكذلك الناس ربي سبحانه وتعالى أحمل فيها من كل زوجين اثنين، ليش شمر معاصن من الحيوانات ربما من الطيور، ربما استغير ربي سبحانه وتعالى اللي حشرس ربي هذه الحيوانات التي يحملها، ولكن من كل زوجين عندي ذكر وأنثى لكي تكون العمارة بعد نزولهم. ولا بد أن ربما كانت تخيل من نشينا كان في هذه السفينة ومر بنا ما مر بنا، ثم بعد ذلك ربشيني وطد إلى الأرض أي تمر تنيتك تسندج سواد حيت ليس فيها شيء. كان رقب نشين بعد الفيضان لا يعد شيئا أمام هذا الطوفان، كان رقب كيف تصير الأرض بعد ذلك، يعني أصبحت لا تصلح لشيء، كل شيء نزواه ودق من الحيط. ربما دين او السمانه خصنا نبدا سمانه نقدا ما نغنش ما نغنسو ماش غنعاش. كل هذه الارض اصبحت يعني طوفانا، واصبحت ربما حماما وما الى ذلك، يعني تصبحت عندك تمر ربما يعني ليس فيها شيء من البنيان ولا شيء ربما مما يصلح ربما للعماره. ولكن ربي الناس خاتموني هذا بأمر من الله، اهبط بسلام منا وبركات عليك، يعني ربي سبحانه وتعالى سيبارك لك ويرزقك. ربي سبحانه وتعالى يبشره، وهكذا الله سبحانه وتعالى في كثير من الآيات في القرآن يبشرنا الله سبحانه وتعالى، يبشر هؤلاء المؤمنون الذين آمنوا بالله سبحانه وتعالى، تبشرت من ربي سبحانه وتعالى بهذه الخيرات والبركات لأنهم آمنوا وصبروا. وعلى يهبط بسلام منا وبركات عليك، خاطر هو الأصل، وعلى ممن معك. الأمم، وقيل هذه الأمم الذين آمنوا بنوح عليه السلام من هؤلاء الذين ركبوا في الفلك في السفينة، وكذلك هذا السلام والأمن والبركات على جميع الأمم، لأننا كلنا نرجع إلى ذرية نوح عليه السلام. وقيل أن هذه السفينة حملت من الناس ممن آمن، يعني طروس، قيل أن 3 طروس الله أعلم ذكروا أسماءهم. ونسل نوح عليه السلام هو الذي استمر، قيل أنهم ماتوا، الذين يعني نجاهم الله سبحانه وتعالى في السفينة ماتوا، ولكن الذين تكاثروا ورزقهم الله بالذرية هم أولاد نوح، وذكروا أسماءهم، ذكرني اسمونسن. على كل حال مهما يكون ربي سبحانه وتعالى وعنين النبي صلى الله عليه وسلم يقول الحديث ومن، وإنما ذكروا هذه الأسماء سام وحام ويافث، الله أعلم بسم الله بين هذه الأسماء التي ذكروها. إذن ربي سبحانه وتعالى الناس اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى ممن معك. قاعد لك الحد يوم ربي سبحانه وتعالى يعني يخصه، وكذلك يشمله هذا الوصف من الإيمان والأمن والبركة والرزق يعني الأمن من الله سبحانه وتعالى. وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم، يعني من هذه الذرية الذين أتوا بعد مشي إكرام ربي سبحانه وتعالى. حتى في هذه السورة، سورة هود، يوجد بعد قصة نوح عليه السلام يوجد هود، قصة هود، وكذلك قصة صالح عليه السلام، ثم شعيب وإبراهيم وما إلى ذلك من الأنبياء الذي ذكرهم الله سبحانه وتعالى في هذه السورة، إلى أن ذكر موسى عليه السلام. إذن ربي سبحانه وتعالى ينسوى أمم سنمتعهم، يعني يتمتعون في هذه الدنيا. من هم هؤلاء الكفار؟ وسيوليهم ربي سبحانه وتعالى، خاطر الذرية الأولى كانت مؤمنة وجاءت ذرية صالحة، ثم بعد ذلك أصبحوا يتغيرون، عاد يتغيرون وما إلى ذلك، إلى أن جاء هود عليه السلام، ربما بعد قرون ربما الله أعلم مش لمدة لا يسد هود بعد نوح عليه السلام. أمم سنمتعهم يعني
سيتمتعون في هذه الأرض، لأن هذه الدنيا لا تساوي شيئا. ربي سبحانه وتعالى إننا في سورة البقرة على سيدنا إبراهيم قال ربي اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر، يطلب ربي سبحانه وتعالى أن يرزق من آمن بالله واليوم الآخر. ربي الناس ومن كفر، ولو يكفر ربي سبحانه وتعالى يرزقه في هذه الدنيا لعله يتوب، لعله يرجع إلى الله سبحانه وتعالى. إذن ربي سبحانه وتعالى وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم. أكثر من في الأرض اليوم هم الكفرة، هم من عصول من المجرمين، عندي ولا نعمر نتامر تمارو، عندي ولا ربما لن نفعلنا، ولكنهم كفروا بالله سبحانه وتعالى لأنهم تمتعوا. يعني المتاع إلا ليش بعدس يفعل ما يشاء. نشين بلادم لا يترقى بمنس، لا يراقب نفسه قبض السيول اللي تخمم بتغادي السيول، ربما بتا يسل شراء بتا تعجب ربما ولتسلي كذلك لا يعجبوه لا يعني حرام وما إلى ذلك. يعني المؤمن يتقي الله سبحانه وتعالى، يعني يتقي ما حرم الله سبحانه وتعالى، يترقى بمنس. وأما هؤلاء الذين كفروا وألحدوا وما إلى ذلك وكفروا بالله تجري يخسر لهم الحرية المطلقة. هذه جاني يخسر السوراني يخسر ويتمتع بما يشاء ويفعل ما يشاء، ومع ذلك لا يجدون السعادة ربما التي ينشدونها. خاطر بدليل ماذا؟ لأنهم عندما يدخلون في الإسلام يعني ويعترفون انه نفك السعادة خلاف سعادة الإسلام، رغم ما يعني التمتع الذي تمتعوا به، ولكن نفوسهم يعني النفوس غير مطمئنة. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه. هذا عاد يقول حد يمشي على نور، هذا عاد يقول حد يتمتع بهذه الدنيا بس على يستمر يمت. الموت يهدده والمرض يهدده، ولا بد أنه يهدده الموت حتى ولو كان لم يؤمن باليوم الآخر، وإنما هو مهدد. ولكن المؤمن نعم يخاف من الموت، ولكن يخاف ما بعد الموت، لا يرجو ما عند الله سبحانه وتعالى، ويرجو رحمة الله ويتمنى جنة النعيم وما إلى ذلك. المؤمن ديما له طموحات، له مستقبل. أما الكافر بتا وليتمتع ولوف يعني يخس أنه يفواني يخس. أكثر الذين ينتحرون وفينا يخس، وبل من الدكاترة ومن العلماء الذين بحثوا واخترعوا ونفعوا البشرية، ولكنهم في آخر المطاف انتحروا. خاطر قاعني منا يا وطيا لاش خاص يقلم من بعد ومني، لاش خاص يقلم من بعد الموت، لاش خاص يقلم من ولو كان كان بين الخوف والرجاء، ولكن ديما أنبت سبحان ربي بلادم ديما يرجو رحمة الله سبحانه وتعالى، ديما لا يتمنى رحمة ربي سبحانه وتعالى، ديما لا كان يتمنى ربي يغنيه الجنة. وهكذا لأننا آمنا بالله سبحانه وتعالى وصدقنا وآمنا بالرسل وآمنا بالكتب وآمنا بنوح عليه السلام وهؤلاء الأنبياء آمنا بهم. لماذا آمنا بهم؟ لأننا نرجو ما عند الله. وبل لو جاروا مني لكن أتمنى نملاقى مع الجنة إن شاء الله، كأتمنى نملاقى مع نوح، كأتمنى نملاقى مع آدم أبونا آدم، كأتمنى نملاقى مع كأتمنى نملاقى مع إبراهيم، كأتمنى نملاقى مع هود مع صالح وما إلى ذلك، حتى النبي صلى الله عليه وسلم هو أولهم، ثم بعد ذلك الصحابة رضي الله عنهم، كما قال أنس سيد سوى ذلك الأعرابي: الناس يا رسول الله متى الساعة؟ الناس يا رسول الله متى الساعة؟ قال: وما أعددت لها؟ متى السجد يوم الساعة؟ أو قيام ساعة متى السجد؟ ومن مات قامت قيامته. هذا عاد يقول حد يموت خلاص قيامت. وما أعددت لها؟ قال: ما أعددت لها من كثير صيام ولا صدقة ولا، المقصود بالنافلة ولا هو يشرب من، ولكني أحب الله ورسوله. الناس ولكن خسر النبي، خسر ربي، خسر النبي صلى الله عليه وسلم. فقال: أنت مع من أحببت. انظروا إلى أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم. وأنس كان شابا، إنما فرحنا بحديث فرحنا بهذا الحديث، وأنا أحب الله ورسوله وأحب محمد صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر وعلي وعثمان وما إلى ذلك من الصحابة أحبهم، وكذلك أتمنى أن أحشر معهم. إذن إن ربي سبحانه وتعالى: وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم.
ثم بعد ذلك ربي سبحانه وتعالى يذكر لك الآية تمجر من القصة، وهو المقصود بالعبرة أن هذه القصة فيها عبر. فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. لكان عزم هذه القصص في القرآن في كتاب الله سبحانه وتعالى وجد غرض باش كنسنق التاريخ. القرآن وجد كتاب تاريخ ديما نقرموني، وإنما المقصود به هو أخذ العبرة، وبل الانتفاع، ننتفع بهذه العبرة. المؤمن يكون لله. الإسلام دين الحياة، دين العطاء. الإسلام يقدم يضحي. هذا عاد أحد مسلم يعني بأتم معنى الكلمة يطبق قوله تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. كل عمل أيها المؤمن 24 ساعة في 24 ساعة. تأكيد بتتأكد في مباح فأنت في الأجر، في مباح فقط، مباح نائم تصد نوم. وهذه النية رب سبحانه وتعالى يثيبك عليها، لأنك تتمنى أن تصلي صلاة الصبح، أن تقوم من الليل، أن كذلك لك برامج غدا إن شاء الله، يعني برامج في طاعة الله سبحانه وتعالى. وحتى ولو كانك تقدم ثروتك فأنت يعني تقدم هذه النية، فأنت في طاعة الله سبحانه وتعالى وما إلى ذلك. المؤمن يعيش في هذه الطموحات. إذن ربي سبحانه وتعالى إن يسي النبي صلى الله عليه وسلم تلك من أنباء، إشارة لرفعتها وعلوها. هذه القصة تلك وأمثالها وأضرابها، تلك من أنباء. النبأ هو الخبر المهم، أبلغ من الخبر. أشياء نشرة الأخبار أخبار عادية فقط، وإنما نشرة الأنباء النبأ فيه شيء عجيب، فيه ربما ما تتعجب منه. وهذه القصص في القرآن هي أنباء. كل قصة إلا وتفيدك التبيت سيسك الفيدت. إذا أردت أن تعمل بما في كتاب الله سبحانه وتعالى، كثير من الناس يقرؤون القرآن ولكن العمل دروس، باني قوار باني تبت. لكن عزم هذه القصص وهذا القرآن لكن نقرأ لنتذكر ونتذاكر. مش للناس ربي سبحانه وتعالى إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. قاعد لك الشجرة لا غسؤول، ولكن هل قلبك حاضر مع هذه الآيات؟ يعني ساعات تعزب دوليته قلت لا حاضر ما توجيش تفهم. وكلنا مبتلون بذلك. قال لك انا توب لا صومون ساعات ادي بباب كتاب القران الذي يعزم يجي يحضر الشيطان انزلت كيف بمجرد تبي كتاب القران تعزم ما يجي يحضر البلانات، اجدر البلانات يجي يحضر البرامج يجي يحضر بعد التين ياخذ همي سوري قضايا عزميات ليت وعزميات تمن وعزميات كذا عزمه كذا. وكان من الواجب ان تعيد القراءه بشكل ترغم الشيطان. خاطر ساعات بلاد بدي عزمك تسوريت أجي قرية خديعة هم قضايا قضايا في قصته قضايا في تونيا قضايا في الحكم وما إلى ذلك. ويجب عليك أن أرجع يا أخي إرغاما للشيطان. خاطر الشيطان ماذا به ولو كانت عز مدوان ربي سبحانه وتعالى عشر رزن، ولكن يريد أن يفوت عليك عنك الاستفادة الحقيقية. يعني ألم يان للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله. لا يمكن أن يخشع قلبك إذا لم يكن حاضرا. إذا ما تعودش حاضر ما تقولش لا حاضر ساعات عاد يقول تفسر شكت ليت شبالك حاضر سميك تعزمت. خاطر بالتكرار وكذلك هو الإلف. عاد بلادهم ربما لا قدر الله ربما دين يلها ماذا بيد تختم سورة قبل غادي قام مثلا وني غلط ولقى حد يدخل مسؤول قبادي قام لا الاجادي قام. اعزم بتوأد وتدبر مع كلام الله وحاول ان تفهم وحاول على قدر الاستطاعه على قدر المواهب وما الى ذلك. اذا ربي الناس تلك من انباء الغيب ان في ذلك في هذه القصص لذكرى تذكره لمن كان له قلب. يعني غير سؤول يدر والحاضر والسل حاضر وألقى السمع وهو شهيد أي حاضر. يعني أنت مش غير نصوتنت إذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. يعني ألقي سمعك ذا وحدي سلة ذا وحدي باش كتسلد
وأنت تتدبر وتخشع مع كلام الله سبحانه وتعالى. إذن يا رب الناس، تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك، من وحي الله سبحانه وتعالى، ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا، أي من قبل أن ينزل عليك هذا القرآن. خاطر القرآن يعلمه بشر لسان يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. ربي الناس النبي صلى الله عليه وسلم والقصة نوح القوم شو تسن قاع، ربما لا نسن بس قصة عيسى وموسى من بني إسرائيل، وإنما قصة نوح تسنا لا يعرفونها ولا يعلمونها. يعني أكبر دليل بأن هذا الكلام هو كلام الله، ويجي كلام محمد صلى الله عليه وسلم. حقيقة ما كنت تعلمها أنت، النبي صلى الله عليه وسلم لا يدعي أنه يعلمها، ولكن خطاب لهذه الأمة الضالة لأن يعني كفروا بالله سبحانه وتعالى. وما كنت تعلمها أنت ولا قومك مدمج. القوم المقصود بالقوم هم الرجال. كثير من العلماء يؤكدون على هذه الكلمة قومك، يعني رب سبحانه وتعالى يخاطب الرجال أولا وقبل كل شيء، يعني قبل النساء، لأن النساء تبع للرجال، بدليل قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم، يعني رجال من رجال، بعد دين ولا نساء من نساء. شان القوم المقصود به الرجال، ويجي تزنان القوم المقصود به، خاطر دين يتبدل في طريق الدعوة. هؤلاء القوم هم الملأ في الغالب في الجاهلية لا يكونون إلا من الرجال، يعني دين الذين يقفون أمام الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. إذن الناس تلك من أنباء الغيب. الغيب شيء مغيب، ونحن والحمد لله نؤمن بالغيب، يعني بالإيمان بالله، من الإيمان بالله سبحانه وتعالى أن تؤمن بالغيب، بالله وبكتابه ورسله واليوم الآخر. يعني المؤمن يؤمن بالغيب، يعني من العقيدة الصحيحة أنك تؤمن بالغيب. نوحيها إليك، يعني هذه الأنباء وهذه الأخبار الله سبحانه وتعالى هو الذي أوحاها للنبي صلى الله عليه وسلم، ما كنت تعلمها أنت ولا قومك. يعني أعظم نعمة، هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ هذا القرآن أنزله الله سبحانه وتعالى على قوم يعني هم بدات لا يعرف لهم تاريخ ولا حضارة ولا شيء. العرب في ذلك في زمن النبي صلى الله عليه وسلم ليست لهم حضارة، شخص حضارت ولا يعني سمعت في العالم ولا شيء، وإنما عندما أوحى الله إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم يعني كانت صارت لهم حضارة. بعد 23 عام أو أقل وأكثر وصلوا إلى حدود الروم والفرس، يعني أصبحت لهم حضارة وأصبحت لهم قوة. بسبب ماذا؟ بسبب هذا القرآن الذي أنزله الله سبحانه وتعالى على محمد صلى الله عليه وسلم. إذن رب سبحانه وتعالى الناس ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا، يعني هذا القرآن هو الذي نبهك، هو الذي أرشدك. هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. وبعد سين رب سبحانه وتعالى الحكمة العظيمة الجليلة، فاصبر. الخطاب للنبي صلى الله عليه وسلم، فاصبر، يعني لك القدوة في أبيك نوح عليه السلام. فاصبر، الصبر متى تقصد يعني أدم من قومك أن تودد رسالتك وليس عليك هداهم. رب سبحانه وتعالى الناس فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر. شتي ذكرت نبرك لست عليهم بمسيطر. شي ساعة ربما تقيم معي قل حد، ربما السيولة نغموني، ربما شتي غاول. يجب عليك أن لا تتأذى ولا شيء، وإنما الحمد لله أنك وفقت، أنك نصحته. خاطر النبي صلى الله عليه وسلم إلا وما أدرك ما رسول الله صلى الله عليه وسلم مع معجزاته ومع رب سبحانه وتعالى أوحى إليه القرآن وفس ربك يعني قوة يعني في الدعوة والتبليغ، ومع ذلك لم يؤمنوا به. هناك من المنافقين في المدينة مات النبي صلى الله عليه وسلم وترك المنافقين، ومات النبي صلى الله عليه وسلم
وارتدوا كثير من العرب، ارتدوا حتى حاربهم أبو بكر رضي الله عنه. إذن الناس ربي سبحانه وتعالى فاصبر، والمؤمن يصبر. نشي من غادي بين الصبر أيها المؤمنون، صبر الأنبياء من غادي بين الصبر. بتلاقي لحد لا فقير هذه صبر، وهل إذا كنت فقيرا فصبرت أداود الصبرت يعني إلى النبي صلى الله عليه وسلم. بتلاقي لحد ربما غرس ربما تدرت مش قال تبزط مثلا الزبان بتل يصبر بتل يعني بده يخزر. انظر إلى من دونك تستريح، كما تقول الحكمة من الأثر. بنادم يعني يزمد يتحصن بهذا القرآن. سغاشين ربي سبحانه وتعالى يقول النبي صلى الله عليه وسلم فاصبر. والنبي صلى الله عليه وسلم كان قدوة للفقراء، وكان قدوة للأغنياء، وكان قدوة لجميع الناس. قاعد لك الحد النبي صلى الله عليه وسلم كان قدوة له، يختار الطريق الأصعب. النبي صلى الله عليه وسلم مجلس المال، عندما يأتي له المال يتصدق صدقة من لا يخشى الفقر كما قالوا الصحابة يقولون ذلك الأعراب، يعني يتصدق الرسول من لا يخشى الفقر لأنه كان غنيا وله مال، ولكنه حياته حياة الكدح، حياة الصبر، حياة الفقراء. بعض الأحاديث تعزمد على سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. الشيني عائشة رضي الله عنها الشيني تدارت نقص ساعات شهرين وشعلت فوت المخ تشديبت، العقل تشديبت، شهرين وتشعلت فوت الدارت نسم الناس. ما هو طعامكم؟ قالت التمر والماء. مش اللي كانوا نعيش بالتمر والماء، حتى الذين ربما ياخذون الزكاة يعيشون بالتمر والماء، مثل يعيشون اليوم بالتمر والماء. لاش الدنيا ابدا قاعد ليش؟ يعني متحش تعزمت سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، ان تعزمت كذلك هذه الآيات. وبعد شيء ربي سبحانه وتعالى يا النبي صلى الله عليه وسلم الا يعني اختار الطريق الاصعب. اسين ربي فاصبر. وأنت أيها المؤمن هل صبرت على يعني إيذاء الناس وكلام الناس مثل السوء؟ ربما الناس يتكلمون فيك، ربما تعمل العمل تجد العمل ابتغاء مرضات الله، يعني تقرر شيئا ربما وستمد ديما بيد السوء طبيعي عادي تبدا يخدم لا ناصح الا مخلص لله سبحانه وتعالى. ولكن ربي سبحانه وتعالى ناش فاصبر. ونيل كلمة أصبر للأنبياء. نشتي من غادي بين الصبر أيها المؤمنون. يعني هذه تسلية وتثبيتا للنبي صلى الله عليه وسلم، ونحن من باب أولى يجب علينا أن نصبر. ماشي يا ربي الناس نوح عليه السلام في سورة الصافات، يعني كأنه سلينا قال ربي فدعا ربه أني مغلوب فانتصر، يعني مغلوب فانتصر. دعني ربي سبحانه وتعالى الناس فاصبر إن العاقبة للمتقين. العاقبة المحمودة يوشي قد ربي. يعني هذا عاد يقول حد يموت يعاش دنيته مش غادي يعاش، ولكن العاقبة المحمودة له وصبر. يعني خاطر ربي لأننا فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز. وهذه الكلمة زحزحت تدل على أنه شيء ثقيل، قشرة الزار أم بتقل بالسيف يتحرج، يعني يتحمل المشاق. وزحزحت أي أعينت على يعني ذلك التحرك. هذا ربي سبحانه وتعالى يوفقك ربي سبحانه وتعالى وتدحرجت ويعني وربما أنني يعني فررت من هذه النار ونجاك الله سبحانه وتعالى من هذه النار، فأنت من الفائزين بغض النظر عن حياتك في الدنيا. مش غتعيش الدنيا تقع بأي وسيلة من الوسائل تجي لبالتش. ربي سبحانه وتعالى ايش يرزق ثروة الشباب مثلا مرة زوجا لا كان معلي على الله يبارك كل يقول لك طلباس ربي، لكن طلباس ربي يرزق ربي تزين تنبورق ذريت وما الى ذلك. كل هذا هو دعاءنا ديما لك طلب ربي ادي يرزق الشباب النار. ولكن ربي سبحانه وتعالى من هؤلاء الشباب ممكن لو سيسن الله سبحانه وتعالى يجعله عقيما. اتجي ربي ربما تبطط ستيود معاس البيلول تيود معاس الساكسيا، يعني اذا تعول دي غدا
اتمتع انك تسقس عامين 3 هذه انت تقع في الغالب الشباب بكل اسف وانتنا بكل صراحه تتويد معاس انت كذلك لا متفق معها اسيني وزدان تمتع بالسيونسعيين ونبورخسو ديال سيونسعيين وان طير نتصنغ وان تحمرن وان ديرونجين على كل حال اديو تسقس عامين 3 اسين تمتصها يلا سيدي هاي خلاص ياك تزعلك 24 عام 25 27 ما كنت تقدم الناس 4 بورخس ابي التعاير التمار وهكذا اديو النيت باش كديروا اديو النيت يلا نبطل دوابات اللض المكسرات تممت وما الى ذلك اديو النية ربي سبحانه وتعالى زي تخق نوارا يعني باش كتعاد الشجره مثمره تعاود المني ولكن من السجود دقن والله والو اسقوا زوافه يتسني زوافه 3 زوافه 4 تعاود صوابا ربما سين يلا نتكلم فواياج غلدان كذا ربما زول تونس ربما زول تركيا ربما زوا انظروا بت ربي سبحانه وتعالى إنا يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء ذكورا أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما بت ربي سبحانه وتعالى كتب عليه أن يكون عقيما فليرضى هذه رضى بقضاء الله وقدره واللي قال يعني مصيبة من المصائب لا وإنما هذا قضاء الله وقدره ربي قدر مني هذه ولا مني بتلاقي لحد ربي سبحانه وتعالى يرزق تزاوين قاعد تزاوين تم زوار فايت سنة فايت 3 فايت 4 فايت 5 اسمعي والله كم ديك تزوت غير كذا غلط ويصارت ترموني اتاوت 5 6 7 تزاوين سيني والبتا تروت فايت 6 كذا والله اضطر تزوت الله كذا غلط وهكذا صار يعني وقائع يقني غير 5 ناس تنزاون قيل 6 ولا قيل اذا جيت مطوط يعني وسيني دانا وانما ربما يلمحس يزوال السبيطاريات في السبيطار الناس تفهم لي ايوا البركه عليك بنيه ايوا تكمل تحتاج وداخ يزوال يتفي مطوطس يبدا انت زوتني يقلف تطموني مشي قارن بلوز يزوال ساسي تغلات ساس السبيطار عادي تشمرت تقلحت يزوال في منس تستمططني مما تستعود تريت على كل حال ربي تبغى في يدول زعلك انت زوتني مع تزاوني الزعلك انت رزقت ربي كذلك الذكور بعد ذلك رزقه الله ذكورا بعد هذه البنت بعد بنات رزقه الله سبحانه وتعالى ذكورا ولكن من يتنفعل انت زوتني تنفعت الذكور كل وني غازوجات ديك ما استغلت ولكن تلك البنت سيا وديك الحال عاد يعطل ماشي قارن يعاد الركنط يعاد يحصل وهذه البنت تزوجت واصبحت يعني غنيه وزوجها غني وما الى ذلك يعني عاد مرقنا في بنسن كاع كل يقني قرشها نشي بختيور نظام هاشتي بيتور نظام نشي كرها رش عيايت نقنق تمجمج وما الى ذلك تزوجت الناس احمل لكم دقي معايا الديمت نغدم تغنشي هذه البنت التي يعني رماها في الشارع ماذا بيك واحد التبي دير عسيس ولكن كل غستوي المعاش نغستوي ماشي قناه تناول نغستوي المعاش التهلديس اتقاتي ادي تغرت السين هما يبى تغرت السين ولا حيه يعني قدر هذاك درنجي غام قدر هذاك شي بالك كتبابه كذا كذا ديما مني ديما يتغرد ديما يتغرد يقوس وسات ناس يبا غرتو يا يغلب ماذا بك يتهم يتغرد قرغاش كيخدم غاش تولي غير الراس نديو ماني كيخدم غاش يعني هامي تغرد في جنباتك تغرد ديما تغرد الناس من غامي تغرد ايوا محكي تنفستك ام حكى قصتك شو بدا ما رم تحكي إذا الناس أم حكى قصتك تغرت خاطرك تندميغ وين تجي بتا تجي دابا الناس سود مما نمتيرو تزواني يسمنم سيتو شي تشمي بيغ تشمر غام كلي غام غلاد ربي التاود يقول حدا أدري أحسي ولكن ربي سبحانه وتعالى يشيد الدرس عنده السبب اللي كتغرطه على كل حال المهم العبرة وأمثال هذه القصة كثير وكثير جدا حتى في مجتمعنا ديس أمثال هذه القصص
مجتمع النضيس يغلب أمثال هذه القصص. ونلي بدعة من البشر نحن كسائر الناس، يعني يتصارع في العالم كله ولا يتصارع الجنر بين قليل وكثير. وإنما المؤمن يأخذ العبرة ويعتبر. فاصبر صغات صبر أيها المؤمن ابتغاء مرضات الله سبحانه وتعالى. اعلم علم اليقين أن النجاح والفوز للمتقين. واش يقول يا ربي سبحانه وتعالى الدنيا دخلت ربما يقول حتى دي أديني يعني كأنه الفوز في الآخرة فقط، لا، السعادة تجدها في الدنيا والآخرة. أخطر هامتك تصبر إنك رضيت بالله ربا، رضيت بما قدر الله سبحانه وتعالى. الرضا رضي الله عنهم ورضوا عنه. النفس مطمئنة، النفس المطمئنة لما رزقها الله سبحانه وتعالى. بت يرزق ربي سبحانه وتعالى ذكورا إلا رضا، بت يرزق ربي إناثا إلا رضا، بت يرزق ربي كاع إلا رضا. المهم أنه راض. بت المدخول صدى بالظن إلا رضا. بت لو يقدر يعني مريض. كثير من الناس يعني ربما له نوع ربما شيء من المرض أتزود ربما باش كتصبر تتصبراتش. هو الذي يصبرك. تحس تقعد ومنس ربي سبحانه وتعالى ربما عمل يعني عولج ربما بعملية جراحية صعبة، ربما بطرت ساقه ذراعه. التفت حدنا صابر اليقين إلى الغريب. التفت حتى الأطباء يعني والممرضين التفت ماذا بهم تخدم ماذا بهم خاطر هامي ديك الحد ولشي الصور بالإيمان بالله سبحانه وتعالى. وهكذا إننا ربي سبحانه وتعالى يعني هذا هو المؤمن إلا أن يعبد الله سبحانه وتعالى عن حب، بدافع الحب. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. هذا هو حب الله، اعتراف بالنعمة. ربي نانا في سورة الصافات في شأن نوح عليه السلام ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون. نادى الله سبحانه وتعالى، ولكن من مي زقموني من مي نادى من مي يعني التجأ إلى الله سبحانه وتعالى بعد قرون وقرون وقرون. بس بعد الناس ربي سبحانه بعد ربي سبحانه وتعالى يا نوح إنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. خلاص ويتم شو الحد يعني هيديني نادى نوح قال ربي إني مغلوب فانتصر ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون. فلنعم ليش حد يجيب دعوة يعني دعائك إلا الله سبحانه وتعالى. المؤمن يخلص مش لأن ربي سبحانه وتعالى في شأن زكريا عليه السلام إن ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. غريب ربي سبحانه وتعالى دي نداء ولكن يعبر بخفي يعني كنو زقس ومسولس جاجولس ولكن ولا حد يسل ولا حد يترقيب ولكن غير ربي سبحانه وتعالى التجئ إلى الله سبحانه وتعالى. إن الله سبحانه وتعالى هو الذي ينصرك وهو الذي يجيب دعائك وإنما أخلص العدد الحد مخلص في دعائه. ونجيناه وأهله من الكرب العظيم يعني من الكرب خاصة ربما في السفينة كانوا خايفين نقدن وجعلنا ذريته هم الباقين. عندنا وليت استنتج به العلماء أن نوح عليه السلام قمنا 3 تروى يعني في السفينة أيديني جاءت الذرية من نوح عليه السلام كأنه كما يسمى بأبي البشر الثاني يعني كانوا بابا فيتسن يعني بالنسبة لآدم عليه السلام. ربي سبحانه وتعالى أغرق جميع الناس وترك نوح ثم بعد ذلك هذه الذرية من صلبه أيديني إذا ماتوا ولكن الذين يعني جعل الله منهم الذرية أيدينن وتركنا عليه في الآخرين يعني ترك الله له سبحانه وتعالى له ذكرا حسنا الناس يذكرونه لكن يمر كلنا لكن نذكر نوح عليه السلام أنزل الله سبحانه وتعالى فيه قرآن فيه كتاب سلام على نوح في العالمين. انظروا للسلام سلام من الله سبحانه وتعالى تحية من الله وكذلك رحمة من الله سبحانه وتعالى في جميع العالمين
الناس يعرفونه ويذكرونه من الجن والإنس، يعرفون نوح عليه السلام ويقرؤون كلام الله ويتدبرون مع كلام الله سبحانه وتعالى ويعتبرون. ونعتبر من هذا النبي الذي وصفه الله سبحانه وتعالى وذكره الله في القرآن كثيرا: إنا كذلك نجزي المحسنين. قمة في الإحسان. يعني الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه. الإحسان، هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ يعني هذا عاد يقول حد يعبد ربي سبحانه وتعالى حق العبادة، يعني يجو المجهود ماشي توفق ربي سبحانه وتعالى كما علمه الله، ويجي يعبد ربي ماشي تنفح انت انه ماشي ربما على حساب الهوس، لا، وفق ما اراد الله سبحانه وتعالى. ايش قلت تفسير للإحسان كما فسره النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال: ما الإحسان؟ قال: أن تعبد الله كأنك تراه. كأنك تراه. أبدي تظل لربي سبحانه وتعالى لك تخزد لك أنبتك ترقب تسج، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. تحس ديما أنه يراك، يسمعك، اللي يرقبك اللي يسمعك ويراقبك، وهو الذي خلقك. هذا هو الإحسان الحقيقي. إن كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين. الشق التشريف أكثر من هذا التشريف، عبد لله. أدي يكون يقول حديش مش ربي سبحانه وتعالى: إياك نعبد وإياك نستعين. نحن عباد لك يا رب. يعني عندما تكون عبدا لله تكون حرا. هذا عاد يقول حد عبد لله، ويجي العبد يقول حد عبد لهواه. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه؟ إلا وش إلهه هواه، عبد لهواه. اللي عبد الهوى عبد نفسيته، عبد يعني النفس الأمارة بالسوء إلا يعبدها. ولكن من كان عبدا لله محال. إنه ليس لك عليهم سلطان. يعني ربي سبحانه وتعالى تسنى الشيطان: إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. وتنجمد ربي سبحانه وتعالى استثنى هؤلاء المخلصين الذين أخلصهم الله سبحانه وتعالى لعبادته. إذن ربي سبحانه وتعالى: ثم بعد ذلك ثم أغرقنا الآخرين. ربي سبحانه وتعالى قادر على كل شيء. الماء أعظم نعمة هي نعمة الماء، ولتشبك حد يعيش بدون ماء. ولكن ربي سبحانه وتعالى يشان عبرة في قوم نوح، هناك من أغرقه الله سبحانه وتعالى بالماء، وهناك من نجاه الله بالماء. نجى نوح عليه السلام على السفينة، نجاهم الله سبحانه وتعالى. وأغرق الكفار والمجرمين، أغرقهم الله سبحانه وتعالى بالماء. إذن المؤمن يلتجئ إلى الله سبحانه وتعالى ويرضى بما قدر الله سبحانه وتعالى. ونتخذ هؤلاء الأنبياء أولئك الذين هداهم الله فبهداه مقتده. هؤلاء الذين هداهم الله سبحانه وتعالى، أي ديننا ربي هداة يجب علينا أن نقتدي بهم. والنبي صلى الله عليه وسلم علمنا حديث، الحديث هو قمة في العقيدة، أن المؤمن يعني يعتقد هذه العقيدة من جوامع الكلم للنبي صلى الله عليه وسلم. عن ابن مسعود قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما قال العبد يشمش ربي سبحانه وتعالى، عبد المخلص في عبادته، يعني المعتز بدينه، المعتز بقيمه. ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين. المؤمن عندما يعتز بدينه الله سبحانه وتعالى يعزه ويرفعه. من يتق الله يجعل له مخرجا. ما قال عبد قط، هذا يقنيش من ربي سبحانه وتعالى. ما قال عبد قط إذا أصابه هم أو حزن فقال: اللهم إني عبدك، يا رب لك هذه شمشت، اللهم إني عبدك ابن عبدك ناصيتي بيدك وما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها. إيش كذبت؟ قال: ربي إن
ربي إني أعوذ بك من كل دابة أنت آخذ بناصيتها. ربي إني أعوذ بك من نفسي، من شر نفسي. المؤمن يستعيذ بالله من كل دابة الله الذي أخذ بناصيتها. بتوشيش قلني ابتلاء نقل بلاء، اعلم بأن الله سبحانه وتعالى قدره عليك، ربما بسبب من أسباب. اللهم إني عبدك ابن عبدك ناصيتي بيدك ماض في حكمك. أن يقدر بدي جور، يجب عليك أن ترضى بقضائه. عدل في قضاؤك. ربي محال شظلم، محال ربي سبحانه وتعالى شظلم سكشرة أبدا، وبل هو من العدل ومن الفضل كذلك. عدل في قضاؤك. أسألك بكل اسم هو لك ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. وهناك حديث مش معروف: أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك. وحقيقة من جوامع الكلم، حتى بتعزمت بتحسي ولد شيء شرح. أن تجعل القرآن ربيع قلبي. رباني إن شاء الله من هؤلاء. رباني يعني القرآن ربيع قلوبنا. رباني من الذين يستمعون كلام الله سبحانه وتعالى ويعملون بما في كتابه. أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور بصري وجلاء حزني وذهاب همي، إلا أذهب الله همه وأبدله مكان حزنه فرحا. إذن المؤمن يعتز بكلام الله سبحانه وتعالى ويعتز بدين الله سبحانه وتعالى. إلى أن ربي سبحانه وتعالى ربي سبحانه وتعالى النبي صلى الله عليه وسلم: وامر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. إن الصلاة صلاة نور والصبر ضياء. هذا هذيك الحديث تهلط زالتس. الصلاة ستنهاك وتأمرك بالمعروف. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. العاقبة المحمودة التي يرجوها كل مؤمن للمتقين. أربعة تسيس إن شاء الله. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وكل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، ونسألك اللهم السداد في القول والإخلاص في العمل. وسبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد خاتم النبيين، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.